سبحوا الرب تسبيحا جديدا، سبح الرب يا كل الأرض، سبحوا الرب وباركوا اسمه، بشروا من يوم إلى يوم بخلاصه، حدثوا في الأمم بمجده وبين جميع الشعوب بعجائبه، لأن الرب عظيم هو ومسبح جدا، مرهوب على كل الآلهة، لأن كل آلهة الأمم شياطين، أما الرب فصنع السماوات، الجلال والبهاء قدامه، الطهر والجمال العظيم في قدسه. قدموا للرب يا جميع قبائل الأمم، قدموا للرب مجدا وكرامة، قدموا للرب مجدا لإسمه، احملوا الذبائح وادخلوا دياره، اسجدوا للرب في دياره المقدسة، فلتتزلزل الأرض كلها من أمام وجهه. قولوا بين الأمم أن الرب قد ملك على خشب، وأيضا ثبت المسكون فلن تتزعزع، يدين الشعوب بالاستقامة، فلتفرح السماوات وتبتهج الأرض، وليعج البحر وجميع ملئه، تفرح الوديان وكل ما فيها، حينئذ يبتهج كل شجر الغام أمام وجه الرب، لأنه يأتي ليدين الأرض، يدين المسكونة بالعدل والشعوب بالاستقامة. الرب قد ملك، فلتتهللوا الآن، ولتفرحوا الجزائر الكثيرة، سحاب وضباب حوله، العدل والقضاء قوام كرسيه، النار تسبق فتسلك أمامه، وبلهيب تحرك أعداء الذين حوله، أضاءت بروقه المسكونة، نظرات الأرض فتزلزلت، ذابت الجبال مثل الشمع من قدام وجه الرب، من أمام وجه الرب الأرض كلها، أخبرت السماوات بعدله، وعاينت جميع الشعوب مجده، يغزى جميع الساجدين لصنعة الأيدي، المفتخرين بأصنامهم، اسجدوا لله يا جميع ملائكته، سمعت صهيون ففرحت وتهللت بنات يهوذا،
من أجل أحكامك يا رب، لأنك أنت هو الرب العلي على كل الأرض. ارتفعت جدا فوق جميع الآلهة يا محب الرب، أبغض الشر، أن الرب يحفظ نفوسي أبراره وينجيهم من أيدي الخطى. نور أشرق للصديقين وفرحان للمستقيمي القلوب. افرحوا أيها الصديقون بالرب واعترفوا لذكري قدسه. سبحوا الرب تسبيحا جديدا، لأن الرب قد صنع أعمالا عجيبة. خلصت له يمينه وذراعه القدوس، أعلن الرب خلاصه وكشف قدام الأمم عدله. ذكر رحمته ليعقوب وحقه لبيت إسرائيل. نظرت أقاصي الأرض يا رب جميعا خلاص إلى هنا. هللوا للرب يا كل الأرض، سبحوا وهللوا ورتلوا، رتلوا للرب بالكسارة، بالكسارة وصوت المزمار، بأبواك خافقة وصوت بوق القرن. هللوا أمام الرب الملك، فليعج البحر وكل ملئه، المسكونة وكل الساكنين فيها. تصفقوا جميع الأنهار، الجبال تبتهج أمام وجه الرب، لأنه أتى ليدين الأرض. يدين المسكونة بالعدل والشعوب بالاستقامة. هللويا. الرب قد ملك فلترتعد الشعوب، الجالس على الشاروبيم فلتتزلزل الأرض. عظيم هو الرب في صهيون ومتعال على الشعوب، فليعترفوا لاسمه العظيم، لأنه مرهوب وقدوس، وكرامة الملك أن يحب العدل. أنت هيأت الاستقامة، أنت أجريت القضاء والعدل في يعقوب. ارفعوا الرب إلهنا واسجدوا لموت قدميه، فإنه قدوس هو. موسى وهارون بين كهنته، وصاموئيل بين الذين يدعون باسمه، كانوا يدعون الرب فيستجيب لهم. بعمود الغمام كان يكلمهم، لأنهم
حفظوا شهادته والأوامر التي أعطاهم. أيها الرب إلهنا، أنت استجبت لهم، صرت لهم يا الله غفورا ومنتقما على جميع أعمالهم. ارفعوا الرب إلهنا واسجدوا في جبله المقدس، فإن الرب إلهنا هو القدوس. هللويا. هللوا للرب يا كل الأرض، اعبدوا الرب بالفرح، ادخلوا أمامه بالتهليل، اعلموا أن الرب هو إلهنا، هو صنعنا وليس نحن، ونحن شعبه وغنم رعيته. ادخلوا أبوابه بالاعتراف وديّاره بالتسابيح، اعترفوا له وباركوا اسمه، فإن الرب صالح هو وإلى الأبد رحمته إلى جيل فجيل حقه. رحمتان وحكمك أسبحك يا رب، أترنم لك وأتفهم في طريق بلا عيب. متى تأتي إلي لقد كنت أسلك بدعة قلبي، في وسط بيتي لم أضع أمام عيني أمران يخالف الناموس. صانع المعصية أبغضت، لم يلصق بي قلب معوج، وعند ميلان الشرير عني لم أكون أعلم. والذي يغتاب قريبه سرا كنت أطارده، المستكبر بعينيه والمنتفخ القلب لم أآكله. عيناي على جميع أمناء الأرض لكي أجلسهم معي. السالك في الطريق بلا عيب هذا كان يخدمني، المتكبر لم يسكن في وسط بيتي، المتكلم بالظلم لم يستقم أمام عيني. في أوقات الغدوات كنت أقتل جميع خطاة الأرض لأبيد من مدينة الرب جميع صانعي الإسم. قال الرب لربي اجلس عن يميني حتى أضع أعداك تحت موطئ قدميك. عصاة قوة يرسل لك الرب من صهيون، وتسود في وسط أعدائك
معك الرئاسة في يوم قوتك في بهاء القديسين من البطن قبل كوكب الصبح ولدت. أقسم الرب ولن يندم أنك أنت هو الكاهن على تقسيم ملك صادق. الرب عن يمينك يحطم في يوم ركزه ملوكا، يقضي بين الأمم ويملأهم جسسا، يسحق رؤوس كثيرين على الأرض وفي الطريق يشرب الماء من الوادي، لذلك يرفع رأسه. أعترف لك يا رب من كل قلبي في مجلس المستاكمين وفي مجمعهم، عظيمة هي أعمال الرب ومشيئات كلها مفحوصة، جلال وبهاء عمله وعدله دائم إلى أبد الأباد، صنع ذكرا لجميع عجائبه. رحيم هو الرب ورؤوف، أعطى طعامه لأتقيائه، يذكر إلى الدهر ميثاقه، خبر شعبه بقوة أعماله ليعطيهم ميراث الأمم. أعمال يديه حق وعدل، كل وصاياه صادقة ثابتة إلى دهر الدهور، مسموعة بالحق والاستقامة. أرسل خلاصا لشعبه، أمر بعهده إلى الأباد، اسمه قدوس ومرهوب، رأس الحكمة مخافة الرب، والفهم صالح لكل من يعمل به، وتسبحته دائما إلى الأبد. هللويا. طوبى للرجل الخائف الرب ويهوي وصاياه جدا، يقوي نسله على جميع الأجيال، المستقيمين يبارك، مجد وغنى في بيته وبره يدوم إلى الأبد، نور أشرق في الظلمة للمستقيمين. رحيم والرب الإله ورؤوف وبار، صالح هو الرجل الذي يتراءف ويقرض ويدبر أقواله بالحق، لأنه لا يتزعزع إلى الدهر، ذكر الصديق يدوم إلى الأبد، ولا يخشى من خبر السوء، قلبه مستعد متكل على الرب، قلبه ثابت
لا يتزعزع حتى يرى بأعدائه. فرق وأعطى المساكين، بره دائمون إلى ظهر الدهور، يرتفع قرنه بالمجد، الخاطئ يبصر فيغتاظ، ويصر بأسنانه ويزوم، شهوة الخاطئ تبيد. سبحوا الرب أيها الفتيان، سبحوا اسم الرب، ليكون اسم الرب مباركا من الآن وإلى الأبد. من مشارق الشمس إلى مغاربها باركوا اسم الرب. الرب عال على كل الأمم، وفوق السماوات مجده. من مثل الرب إلهنا، الساكن في الأعالي، الناظر إلى المتواضعين في السماء وعلى الأرض، المقيم المسكين من أنا أستيقظ مبكرا، أعترف لك في الشعوب يا رب، وأرتل لك في الأمم، لأن رحمتك قد عظمت إلى السماوات وإلى سحاب عدلك. اللهم ارتفعوا على السماوات، وليرتفع مجدك على سائر الأرض. استمع يا الله طلبتي، واصغي إلى صلاتي. من أقاصي الأرض صرخت إليك، عندما ضجر قلبي على الصخرة رفعتني وأرشدتني، صرت رجائي وبرجا حصينا في وجه العدو. فأسكن في مسكنك إلى الظهر، وأستظل بستري جناحيك، لأنك أنت يا الله استمعت صلواتي، أعطيت ميراثا لخائف اسمك، تزيد الملك أياما على أيامه، وسنينا على سنيه، إلى جيل فجيل، ويدوم إلى الأبد قدام الله. رحمتك وحقك يحفظانه، هكذا أرتل لاسمك إلى ظهر الدهور، لآفي نزوري يوما فيوما. إذا عطشت إليك نفسي، يشتاق إليك جسدي، ف
في أرض مقفرة وموضع غير مسلوك ومكان بلا ماء. هكذا ظهرت لك في القدس لأرى قوتك ومجدك، لأن رحمتك أفضل من الحياة. شفتاي تسبحانك، لذلك أباركك في حياتي وباسمك أرفع يدي. فتشبع نفسي كما من شحم ودسم بشفاه الابتهاج. نبارك اسمك، كنت أذكرك على فراشي، وفي أوقات الأسحار كنت أردد لك، لأنك صرت لي عونا وبذلي جناحيك أبتهج. التحقت نفسي وراءك ويمينك عضدتني. أما الذين طلبوا نفسي للهلاك فيدخلون في أسافل الأرض ويدفعون إلى يد السيف، ويكونون أنصبة للسعالم. أما الملك فيفرح بالله ويفتخر كل من يحلف به، لأن أفواه المتكلمين بالظلم تسد. ليتراءف الله علينا ويباركنا، وليظهر وجهه علينا ويرحمنا، لتعرف في الأرض طريقا وفي جميع الأمم خلاصا. فلتعترف لك الشعوب يا الله، فلتعترف لك الشعوب كلها، لتفرح الأمم وتبتهج، لأنك تحكم في الشعوب بالاستقامة وتهدي الأمم في الأرض. فلتعترف لك الشعوب يا الله، فلتعترف لك الشعوب جميعا. الأرض أعطت ثمارتها، فليباركنا الله إلهنا، ليباركنا الله. فلتخشاه جميع أقطار الأرض. هللويا. اللهم التفت إلى معونتي يا رب، أسرع وأعني ليخزى وليخجل طالب نفسي، وليرتدوا إلى خلف، ويخجل الذين يبتغون لي الشر، وليرجع بالخزي سريعا القائلون لي نعما نعما.
فليبتهج ويفرح بك جميع الذين يلتمسونك، وليكن في كل حين محبو خلاصك. فليتعظم الرام، وأما أنا فمسكين وفقير، اللهم أعني. أنت معيني ومخلصي يا رب، فلا تبطئ. مساكنك محبوبة يا رب إله الكوان، تشتاق وتذوب نفسي للدخول إلى ديار الرام. قلبي وجسمي قد ابتهجا بالإله الحي، لأن العصفور وجد له بيتا، واليمامة عشا لتضع فيه أفراخها. مذابحك يا رب إله القوام، ملكي وإلهي، طوبى لكل السكان في بيتك يباركونك إلى الأبد. طوبى للرجل الذي نصرته من عندك يا رب، رتب مصاعد في قلبه في واد البكاء في المكان الذي قرره، لأن البركات يعطيها واضعا. يسيرون من قوة إلى قوة، يتجلى إله الآلهة في صيونا. أيها الرب إله القوات، استمع لصلاتي. أنصت يا إله يعقوب، وانظر أيها الإله ناصرنا، واطلع إلى وجه مسيحك، لأن يوما صالحا في ديار خير من ألاف. اخترت لنفسي أن أطرح على باب بيت الله أفضل من أن أسكن في مظال الخطى، لأن الرب الإله يحب الرحمة ويعطي مجدا ونعمة. الرب لا يمنع الخيرات عن السالكين بالدعاء. يا رب إله القوام، طوبى للإنسان المتكل عليك. هللويا. رضيت يا رب عن أرضاك، رددت سبي يعقوب، غفرت أسامي شعبك، سترت جميع خطاياهم، حللت كل رجزك، رجعت عن سخط غضبك، ردنا يا إله خلاصنا، واصرف غضبك عنا.
هل إلى الأبد تغضبوا علينا أو تواصلوا ركزك من جيل إلى جيل؟ أنت يا الله تعود فتحيينا وشعبك يفرح بك، أرنا يا رب رحمتك وأعطنا خلاصك. إني أسمع ما يتكلم به الرب الإله، لأنه يتكلم بالسلام لشعبه ولقدسيه وللذين رجعوا إليه بكل قلوبهم، لأن خلاصه قريب من جميع خائفيه، ليسكن المجد في أرضنا، الرحمة والحق تلاقيا، البر والسلام تلاسما، الحق من الأرض أشرق والبر من السماء تطلع، لأن الرب يعطي الخيرات وأرضنا تعطي ثمرها، البر أمامه يسلك ويطأ في طريق خطواته. أمين يا رب أذناك واستمعني، لأني مسكين وبائس أنا، احفظ نفسي يا رب لأني بار يا إلهي، خلص عبدك المتكل عليك، ارحمني يا رب لأني إليك أصرخ النهار كله، فرح نفس عبدك لأني إليك يا رب رفعت نفسي، لأنك أنت يا رب صالح ووديع ورحمتك كثيرة لكافة المستغيثين بك. أنصت يا رب إلى صلاتي وإصغي إلى صوت تضرعي، في يوم شدتي إليك صرخت فأجبتني، فليس لك شبيه في الآلهة يا رب ولا من يصنع كأعمالك. كل الأمم الذين خلقتهم ياتون ويسجدون أمامك يا رب ويمجدون اسمك، لأنك عظيم وصانع العجائب، أنت وحدك الإله العظيم. اهدني يا رب إلى طريقك فأسلك في حقك، ليفرح قلبي عند خوفه من اسمك. أعترف لك أيها الرب إلهي من كل قلبي، وأمجد اسمك إلى الأبد، لأن رحمتك عظيمة علي، وقد نجيت نفسي من الجحيم السفلي. اللهم أنا
مخالف الناموس قد قاموا عليا، ومجمع الأعزاء طلبوا نفسي ولم يسبقوا أن يجعلوك أمامهم. وأنت أيها الرب الإله أنت رؤوف ورحيم، أنت طويل الروع وكثير الرحمة وصادق. انظر إلي وارحمني، أعطي عزة لعبدك وخلص ابناء أمتك. اصنع معي آية صالحة ليرى ذلك مبغضيا فيخزو، لأنك أنت يا رب أعنتني وعزيتني. هللويا. أساساته في الجبال المقدسة، يحب الرب أبواب صهيون أفضل من جميع مساكن يعقوب. أعمال مجيدة قد قيلت عنك يا مدينة الله. أذكر رهب وبابل اللتان تعرفانني، هوذا القبائل الغريبة وصور وشعب الحبشة. هؤلاء كانوا هناك، صهيون الأم تقول أن إنسانا وإنسانا ولد فيها، وهو العلي الذي أسسها إلى لابان. الرب يحدث في كتب الشعوب والرؤساء، أولئك الذين ولدوا فيها، لأن سكن الفارحين جميعهم فيك. الساكن في عون العلي يستريح في ظل إله السماء، يقول للرب أنت هو ناصري وملجئي، إلهي فأتكل عليه، لأنه ينجيك من فخ الصياد ومن كلمة مقلقة في وسط من كبيه يظللك، وتحت جناحيه تعتصم، عدله يحيط بك كالسلاح، فلا تخشى من خوف الليل ولا من سهم يطير في النهار، ولا من أمر يسلك في الظلمة، ولا من سقطة وشيطان الظهيرة. يسقط عن يسارك ألوف وعن يمينك ربوات، وأما أنت فلا يقتربون إليك، بل بعينيك تتأمل ومجازاة الخطاة تبصر، لأنك أنت يا رب رجائي. جعلت العلي ملجأك فلا تطلق
تصيبك الشرور، ولا تدن ضربة من مسكنك، لأنه يوصي ملائكته بك ليحفظوك في سائر طرقك، وعلى أيديهم يحملونك لئلا تعصر بحجر رجلاك. تأتي الأفعى وملك الحيات، وتسحق الأسد والتنين، لأنه علي أتكلا فأنجيه، أرفعه أستره لأنه عرف اسمي، يدعوني فأستجيب له، معه أنا في الشدة، أنقذه وأمجده، ومن طول الأيام أشبعه وأريه خلاصي. الرب قد ملك ولبس الجلال، لبس الرب القوة وتمنطق بها، لأنه ثبت المسكونة فلن تتزعزع، كرسيك ثابت منذ البدء، وأنت هو منذ الأزل، رفعت الأنهار يا رب، رفعت الأنهار صوتها، ترفع الأنهار صوتها من صوت مياه كثيرة، عجيبة هي أهوال البحر، وعجيب هو الرب في الأعالي، شهادات صادقة جدا لبيتك ينبغي التقديس يا رب طول الأيام. هللويا. أحاطوا بي احتياطا واكتنفوني، وباسم الرب قهرتهم، أحاطوا بي مثل النحل حول الشام، والتهبوا كنار في شوك، باسم الرب انتقمت منهم، دفعت لأسقط والرب عضدني، قوتي وتسبحتي هو الرب، وقد صار لي خلاصا، صوت التهليل والخلاص في مساكن الأبرار، يمين الرب صنعت قوتان، يمين الرب رفعتني، يمين الرب صنعت قوة، فلن أموت بعد بل أحيا وأحدث بأعمال الرب، تأديبا أدبني الرب وإلى الموت لم يسلمني، افتحوا لي أبواب البر لكي أدخل فيها واعترفوا للرب، هذا هو باب الرب والصدقون يدخلون فيه، أعترف لك يا رب لأنك استجبت لي وكنت لي مخلصا، الحجر الذي رزله البناؤون هذا صار رأسا للزاوية، من قبل الرب كان هذا، وهو عجيب في أعيننا، هذا هو اليوم الذي
نفرح فيه. يا رب خلصنا، يا رب سهل سبلنا. مبارك الآتي باسم الرب، باركناكم من بيت الرب. الله الرب أضاء علينا، رتبوا عيدا بموكب حتى قرون المذبح. أنت هو إلهي فأشكرك، إلهي أنت فأرفعك، أعترف لك يا رب لأنك استجبت لي وصرت لي مخلصا. أشكر الرب فإنه صالح، وإن إلى الأبد رحمته. هللويا. إليك يا رب صرخت في حزني فاستجبت لي. يا رب نجي نفسي من الشفاه الظالمة ومن اللسان الغاش. ماذا تعطى وماذا تزداد أيها اللسان الغاش؟ سهام الأقوياء مرهفة مع جمر البرية. ويل لي فإن غربتي قد طالت علي، وسكنت في مساكن كدار. طويلا سكنت نفسي في الغربة، ومع مبغض السلام كنت صاحب سلام. وحين كنت أكلمهم كانوا يقاتلونني باطلا. هللويا. رفعت عيني إلى الجبال من حيث يأتي عوني، معونتي من عند الرب الذي صنع السماء والأرض. لا يسلم رجلك للزلل، فما ينعس حافظك. هو زال ينعس ولا ينام حارس إسرائيل. الرب يحفظك، الرب يظلل على يدك اليمنى. فلا تحرقك الشمس بالنهار ولا القمر بالليل. الرب يحفظك من كل سوء، الرب يحفظ نفسك، الرب يحفظ دخولك وخروجك من الآن وإلى الأبد. هللويا. فرحت بالقائلين لي إلى بيت الرب نذهب، وقفت أرجلنا في أبواب أورشليم. أورشليم المبنية مثل مدينة متصلة بعضها ببعض، لأن هناك صعدت القبائل، قبائل الرب شهادة لإسرائيل، يعترفون لإسم الرب. هناك نصبت كراسي للقضاء، كراسي بيت داود. اسألوا السلام لأورشليم والخصبة لمحبيك،
ليكون السلام في حصنك والخصب في أبراجك الرصينة. من أجل إخوتي وأقاربي تكلمت، من أجلك بالسلام، ومن أجل بيت الرب إلهنا التمست لك الخيرات. هللويا. إليك رفعت عيني يا ساكن السماء، فها هما مثل عيون العبيد إلى أيدي مواليهم، ومثل عيني الأمى إلى يدي سيدتها، كذلك أعيننا نحو الرب إلهنا حتى يتراءف علينا. ارحمنا يا رب ارحمنا، فإننا كثيرا ما امتلأنا هوانا، وكثيرا ما امتلأت نفوسنا عارا من المخصبين وإهانة من المتعصمين. هللويا. لولا أن الرب كان معنا ليقول إسرائيل، لولا أن الرب كان معنا عندما قام الناس علينا، لابتلعونا ونحن أحيا عند سخط غضبهم علينا، إذ لغرقنا في الماء وجاز على نفوسنا السيل، بل جاز على نفوسنا الماء الذي لا نهاية له. مبارك الرب الذي لم يسلمنا فريسة لأسنانه، نجت أنفسنا مثل العصفور من فخ الصيادين، الفخ انكسر ونحن نجونا، عوننا باسم الرب الذي صنع السماء والأرض. هللويا. المتوكلون على الرب مثل جبل صهيون لا يتزعزعوا إلى الأبد، الساكن بأورشليم الجبال حولها، والرب حول شعبه من الآن وإلى الأبد. الرب لا يترك عصاة خطى تستقر على نصيب الصديقين، لكي لا يمد الصديقون أيديهم إلى الإثم. أحسن يا رب إلى الصالحين وإلى المستقيمي القلوب، أما الذين يميلون إلى العثرات فينزعهم الرب مع فعلة الإثم، والسلام على إسرائيل. هللويا. إذا ما رد الرب سبي صهيونا صرنا فرحين، حينئذ امتلأ فمنا فرحا ولساننا تهليلا،
حينئذ يقال في الأمم أن الرب قد عظم الصنيع معهم. عظم الرب الصنيع معنا فصرنا فرحين. أردد يا رب سبينا مثل السيول في الجنوب الذين يزرعون بالدموع يحصدون بالابتهاك. سيرا كانوا يسيرون وهم حاملون بزارهم ويعودون بالفرح حاملين أغمارهم. هللويا. إن لم يبن الرب البيت فباطلا يتعب البناؤون، وإن لم يحرس الرب المدينة فباطلان يسهروا الحراس. باطل هو لكم التبكير، انهضوا من بعد جلوسكم يا أكل الخبز بالهموم، فإنه يمنح أحباءه نوما. البنون ميراث من الرب، أجرة ثمرة البطن كالسهام بيد القوية. كذلك أبناء الشبيبة، مغبوط هو الرجل الذي يملأ كعبته منهم. حينئذ لا يغزون إذا كلموا أعداءهم في الأبواب. هللويا. طوبى لجميع الذين يتقون الرب، السالكين في طرقه. تأكلوا من ثمرة أتعابك، تصير مغبوطا ويكون لك الخير. امرأتك تصير مثل كرمة مخصبة في جوانب بيتك. بنوك مثل غروس الزيتون الجدد حول مائدتك. هكذا يبارك الإنسان المتقي الرب. يباركك الرب من صهيون، وتبصر خيرات أورشليم جميع أيام حياتك، وترى بني بنيك والسلام على إسرائيل. هللويا. إسرائيل مرارا كثيرا، قتلوني منذ شبابي. على ظهري جلدني الخطى وأطالوا باسمهم علي. الرب صديق هو يقطع أعناق الخطى، فليخزى وليرتد إلى الوراء كل الذين يبغضون صهيونا، وليكونوا مثل عشب
الذي ييبس قبل أن يقطع، الذي لم يملأ الحاصد منه يده، ولا الذين يجمعون الغمور حضنه، ولم يكن المكتزون أن بركة الرب عليكم وباركناكم باسمه.